ما كنت بعرف إنه هالكلمة بتساوي فينا هيك يا مرت عمي. ديري بالك يا بنتي، مثل ما تجوزتي بكلمة ممكن تتطلقي بكلمة. اوعك تزعلي عصام. مرت عمي، معقول عصام يعملها؟ عند رجال كل شي معقول، ما بتروح إلا علينا. الله يسامحك يا أبو عصام. المهم لطفية، مالك مخبيتي لنا شي؟ شي مثل شو مرت عمي؟ ما فهمتي علي؟ لا والله ما فهمت. يي شو حوبة، قصدي مالك حاملة شي ببطنك، حبلة يعني؟ لا مرت عمي. وليش لهلأ ما صار؟ وأنا شو بيعرفني مرت عمي؟ يعني ما بتعرفي شلون؟ لا مرت عمي. الله يصلحها أمك، شو قليلة فهم. اسمعي لفهمك، بتعملي جات جرجير بتقصي.